عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام باء كاف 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 باء كاف باء كاف ألف كاف ألف با كاف تاء تا كاف ثاء با تاء ثاء نون ياء با ألف نون ألف تاء ألف ياء ألف ثاء ألف با سين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحا ياحا باجيم ياميم باميم نون ميم تاميم ثاميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بالام تا نون لام بايا لام يا تالام ثا ثالام نون بانون بانون نون تايانون يا تانون ثاثانون جيم حاء خا حاثا خابا جيم تا تاحاتا يا جيم با باخاتا تا ها باتا ياها تاها نون تا ها ياها با باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خازا را زا يارا تازا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد باء طاب ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة غين زا غين را صاد عين ضاد غين
با عين دال تا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا